حسان بن ثابت. العلم صيد والكتابة قيده، العلم صيد والكتابة قيده، قيد صيودك بالحبال الواثقة، فمن الحماقة أن تصيد غزالة، فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتترك بين الخلائق طالقة. بالهاء. تقي أحمد من فرقة عبد الله بن رواحة. هم منعوا حمى الوقبى بزرب، هم منعوا حمى الوقبى بزرب، يؤلف بين أشتات المنون، فنكب عنهم درء الأعادي، فنكب عنهم درء الأعادي، وداووا بالجنون من الجنون. اسمي محمد أحمد واسم الفرقة حسان بن ثابت. قال الفرزدق هذه الأبيات: نزل المشيب فأين تذهب بعده، نزل المشيب فأين تذهب بعده، وقد ارعويت وحان منك رحيل، كان الشباب خفيفة أيامه، كان الشباب خفيفة أيامه، والشيب محمله علي ثقيل. اسمي نبراسمين واسم فرقتي عبد الله بن رواحة. لو كان هذا العلم يدرك بالمنى، لو كان هذا العلم يدرك بالمنى، ما كان يبقى في البرية جاهل، فاجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فاجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فندامة العقبى لمن يتكاسل. اسمي سعد هارون واسم الفرقة حسان بن ثابت. لكل شيء إذا ما تم نقصان، لكل شيء إذا ما تم نقصان، فلا يغر بطيب العيش إنسان. هي الأمور كما شاهدتها دول، هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. محمد حامد من فرقة عبد الله بن رواحة. نظمت أسامي الرسل فهي صحيفة، نظمت أسامي الرسل فهي صحيفة، في اللوح واسم محمد تغراء، اسم الجلالة في بديع حروفه، اسم الجلالة في بديع حروفه، ألف هناك واسم طه الباء. قال امرؤ القيس هذه الأبيات: إذا التفتت نحوي تضوع ريحها، إذا التفتت نحوي تضوع ريحها، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل، إذا قلت هاتي نوليني تمايلت، إذا قلت هاتي نوليني تمايلت، علي هضيم الكشح ري المخلخل. اسمي نبراسمين واسم فرقتي عبد الله بن رواحة. لا يمتطي المجد من لم يركب الخطرا، لا يمتطي المجد من لم يركب الخطرا، ولا ينال العلا من قدم الحذرا، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب، قضى ولم يقض من إدراكها وترى. اسمي فهد أحمد واسم الفرقة حسان بن ثابت. رأيت الذنوب تميت القلوب، رأيت الذنوب تميت القلوب، وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها. محمد حارث من فرقة عبد الله بن رواحة. إذا نام غر في دجى الليل فاسهري، إذا نام غر في دجى الليل فاسهري، وقم للمعالي والعوالي وشمري، وسارع إلى ما رمت ما دمت قادرا،
وسارع إلى ما رمت ما دمت قادرا عليه وإن لم تبصر النجح فاصبري. اسمي محمد قريش واسم فرقتي حسان بن ثابت. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه هذه الأبيات: رأيت الدهر مختلفا يدور، رأيت الدهر مختلفا يدور، فلا حزن يدوم ولا سرور، وقد نبت الملوك به قصورا، وقد نبت الملوك به قصورا، فلم تبق الملوك ولا القصور. محمد حامد من فرقة عبد الله بن رواحة. رأيت المنايا خبط عشواء من تصب، رأيت المنايا خبط عشواء من تصب، تمته ومن تخطي يعمر فيهرمي، ومن لا يصانع في أمور كثيرة، ومن لا يصانع في أمور كثيرة يزرس بأنياب ويؤطى بمنسم. قال حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه في رثاء النبي صلى الله عليه وسلم: ما بال عيني لا تنام كأنما، ما بال عيني لا تنام كأنما كحلت مآقيها بكحل الأرمد، أقيم بعدك بالمدينة بينهم، أقيم بعدك بالمدينة بينهم، يا لهف نفسي ليتني لم أولدي. هذا علم من فرقة عبد الله بن رواحة. دع الأيام تفعل ما تشاء، دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. اسمي محمد نديم واسم الفرقة حسان بن ثابت. أبلغ أبا مسمع عني مغلغلة، أبلغ أبا مسمع عني مغلغلة، وفي العتاب حياة بين أقوام، أدخلت قبلي قوما لا يكن لهم، أدخلت قبلي قوما لا يكن لهم، في الحق أن يدخلوا الأبواب قدامي. محمد حامد من فرقة عبد الله بن رواحة. مهما تكن عند امرئ من خليقة، مهما تكن عند امرئ من خليقة، وإن خالها تخفى على الناس تعلمي، وكائن ترى من صامت لك معجب، وكائن ترى من صامت لك معجب، زيادته أو نقصه في التكلم، لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، فلم يبق إلا صورة اللحم والدم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، من حسن حظنا أنني اشتركت في هذه المساجلة الشعرية وسمعت أبياتا رائعة، وكل فرقة قدمت أبياتا جميلة وأبياتا رائعة. من فوائد هذه البرامج الشعرية والثقافية والأدبية أن الطلاب يكون عندهم قدر كبير من الأشعار والأبيات، بذلك بمثل هذه المسابقات
الطلاب يساهمون فيها ويجتهدون ويسعون للنجاح والفوز في هذه المسابقة، هكذا يحفظون في ذاكرتهم قدرا كبيرا من الأشعار والأبيات. كما قال الشيخ محمد قيصر حسين بأن في المدارس الأخرى من مدارس الهند لا تكون مثل هذه البرامج، ولكن ندوة العلماء هي التي تقيم مثل هذه البرامج الثقافية والأدبية، وبذلك الطلاب يساهمون فيها ويبذلون قصارى جهودهم في إعداد الأبيات والأشعار، وكذلك في إعداد الخطب والمحاضرات، وفي إعداد المقالات العربية. والطلاب لا يهتمون بهذه المسابقات وبهذه البرامج العربية والأدبية في هذا الوقت، ولكن حينما يتخرجون في ندوة العلماء فإنهم يقدرون ويظنون أن هذه البرامج هي التي زادت في استعدادهم وفي صلاحيتهم وفي ملكاتهم العلمية والأدبية. وإن هذه المساجلة الشعرية تنعقد باللغة العربية باسم بيت بازي، وهذا بيت بازي باللغة العربية. وهذه المسابقات لا تعقد قبل ذلك، ولكن الآن بدأت ندوة العلماء هذه المسابقات وتحس فائدة كبيرة مثل هذه المسابقة. اللغة العربية لها مكانة مرموقة سامية من بين سائر اللغات في العالم، وهذه اللغة لغة رقي وسعادة وخير وبركة، وهذه اللغة لغة القرآن والسنة النبوية الشريفة والأحاديث النبوية. فإذا تعلمتم هذه اللغة وحصلتم عليها واكتسبتم فإنكم تستطيعون أن تعبروا عما يجول في خاطركم من مشاعر وعواطف ومعاني ومفاهيم. ولكن إذا ضيعتم هذه الفرصة فإنكم تتحسرون وتتأسفون في العمر كلها، ولن تجدوا مثل هذه الفرص الطيبة والأوقات الثمينة. فلذلك اغتنموا هذه الفرص. وإنني أرى أن هذه القاعة فاضية وليس فيها طلاب كما أظن، لكن إذا ضيعتم هذه الفرصة ولن تساهموا في مثل هذه المسابقات فتتأسفون في الحياة كلها ولن ينفعكم الندم. فأيها الطلاب ابذلوا قصارى جهودكم واستعدوا لمثل هذه المسابقات وساهموا فيها بكل استعداد وبكل جهد وبكل تعب. إن هذه المسابقات هي تنشئ وتحدث فيكم قدرة وملكة على التكلم باللغة العربية والتحدث بها، فكونوا مخلصين في نياتكم وصادقين في نياتكم في اكتسابها وإجادتها وإتقانها. وإذا
تعلمتم هذه اللغة العربية فإن شاء الله تقدرون في كل مكان وتعزمون في كل مكان وتحترمون. ولكن إذا ضيعتم هذه الفرصة ولم تغتنموها فإنكم تتحسرون وتتأسفون. فكونوا جادين في طلب هذه اللغة العربية وكونوا مخلصين في طلب وفي اكتساب هذه اللغة العربية وكونوا مثلا رائعا للآخرين ونموذجا صالحا للطلاب وغيرهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، قبل أن أعلن النتائج هذه المساجلة الشعرية أريد أن أشير إلى ضابطة أساسية للمسابقة الشعرية، وهي ضابطة الأساسية يعني إذا كانت المساجلة بين الفرقتين فعلى كل طالب أن يساهم في هذه الفرقة ولا يكرر مساهم خاص لإلقاء الخطاب. هذه الضابطة الأساسية إن لم أجريت في هذه المسابقة لكن هي مهمة جدا، وإلا لم تبقى المسابقة بين الفرقتين بل أجريت هذه المسابقة بين طالبين أو بين عدة طلاب. فبهذا الاعتبار لو أجريت هذه الضابطة الأساسية للمساجلة الشعرية في هذه المسابقة لفازت هذه الفرقة ورسبت هذه الفرقة. لكن هذه الضابطة أنا أعلنت عنها للمستقبل. فالفرقة الأولى فرقة حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه، والفرقة الثانية فرقة عبد الله بن رواحة. مبروك. وكانت المسابقة شديدة بين الفرقتين لأن الفرق ما كان يوجد إلا بدرجة واحدة. حصلت فرقة الأولى فرقة حسان بن ثابت على 66 درجة، وفرقة الثانية حصلت فرقة عبد الله بن رواحة على 65 درجة. مبروك، الله يبارك فيكم ويزيد في علمكم وجدكم واجتهادكم.